Assalamu alaikum, Mazoul Filaoul Matahallir. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لكم لا فيديو هذه اليوم الصباح. سمحوا لي على كل حال، عندي مده، عندي واحد كيما نقول لكم دي بيتي دي بيتيت كونترانت بيرسونيل، يعني اللي ما خلاونيش وما كفانيش بزاف الوقت ندير لكم دي فيديو. اليوم on est le vendredi 32. On va attendre les nouvelles de la rue algérienne, c'est-à-dire واش صاري par rapport للحراك، est-ce que الناس خرجت ما خرجتش tout ça. Donc Inch'Allah, on fera des commentaires un petit peu plus tard. Le sujet تاع اليوم كما قريتو في الفيديو، نعاود نولي un petit peu السمطرك والمحروقات en général. J'ai regardé des vidéos récemment sur YouTube ou même يعني كيما نقول لكم مقالات sur Google وين يهضروا على le plan de recrutement جديد تاع Sonatrach. Apparemment كاين 8000 postes, كاين 8000 postes à tous les niveaux. Ou depuis quasiment 2017-2018, il y avait pratiquement 15 000 postes à renouveler. في Sonatrach, c'est-à-dire 15000 منصب شغل في Sonatrach في كاع لي نيفو. ومن بينهم بزاف يعني il y a beaucoup de concours تاع l'IAP. L'IAP, les الناس اللي يعرفوا، la majorité des Algériens يعرفوها، اللي ما يعرفهاش c'est l'Institut algérien du pétrole اللي جاي في بومرداس بالأخص. داكور، هذه تاع الإطارات، وكاين الله أعلم في سكيكدا تاع التقنيين. إذا ما خفتش نكذب، إذا راني غلط المهم صحوني، باسكو قلت لكم نهضر بلا مرجع سي با ايفيدون، دي فوا الإنسان يغلط بالك في لي شيفر ولا في لي دوني هكذا. مي المهم يعني لو كونتوني اون جينيرال تاع لا فيديو هذه اللي يهمنا حنايا. شفت donc les concours, l'accession à l'IAP, وكاين واحد كيما نقول لكم دي زانومالي. انا دي زانومالي بانوا لي في هذا لو سيستيم دو ريكروتمون وهذا لا استراتيجي اون جينيرال تاع سوناتراك. يعني بالك فوزالي مدير تقولوا لي نتايا من باب يعني عندك نظره خارجيه، صدير راك تشتغل في الخارج، donc عندك نظرة خارجية، عندك une vision plus capitaliste si vous voulez du sujet. Mais يعني هاد les anomalies اللي بانوا لي انايا vous allez بالك être d'accord معايا. comme je vous dis toujours ما نقدروش نكونوا داكور مع كاع الناس، سي با بوسيبل، هاد النقطة هذه يعني مفروغ منها. مي انا من باب يعني كيما نقول لكم لا لوجيك، الانسان دي فوا يخدم واحد الحوايج لوجيك، يسير يدير مقارنه كيفاش يفونكسيونيو الشركات الخارجيه العالميه اللي اكبر بكثير من سوناتراك، وكيفاش تفونكسيوني الشركه تاعنا اللي هي كما يقول لكم لو بومون ايكونوميك تاع الجزائر، هي اللي توكلنا سوناتراك. ما نكذبوش على نفسنا، سوناتراك هي اللي توكل الجزائر باكملها جيشا وشعبا. داكور، دونك وهي المصدر العمله اسونسيال تاع الجزائر qui nous a permis de faire certains projets. Après ما ندخلش في الديبا هذاك لي بروجي كيفاش نديرو كاع، يا دوت فيديو كي تريت دو سوجي، بصح نهضر على يعني اون جينيرال الجزائر من الاستقلاليه من هذا هي اللي معيشتنا. داكور، دونك هاد لا كيما نقول لكم لامبورطونس تاع سوناتراك لازم تكون هاد لو سوجي هذايا يتوش تو الموند. ما يقدرش واحد يقول لي وعلاه راك تدخل في روحك ولا راك تهضر ولا راك تعطيه الاقتراحات وعلاه تحكي لنا هذا لو سوجي، ولا انسان جزائري كالكونك من حقه يهضر على سوناتراك، باسكو سوناتراك هي البقره الحالوب تاعنا، هي اللي وكلتنا الحليب وهي اللي قرتنا وهي اللي رجعتنا للرجال والنساء. داكور، c'est-à-dire ça nous touche tous, c'est le centre névralgique تاع بلادنا. malheureusement صراو فيها بزاف دي زافير، وراكم سمعتوا ريسامون لافير تاع البيع تاع اناداركو تاع توتال ومنا هذوك. شنو انا درت لكم دي فيديو، درت لكم دوت فيديو تهضر اون جينيرال على المحروقات بشكل عام. يعني لو سوجي تاع اليوم شنو هو؟ هاد لي كيما نقول لكم لي كونكور داكسيسيون على لي بي. وشفت نوت فيديو احتجاجات تاع اون سوسيتي اون فيليال ابارامون، الله اعلم نورمالمون سي فيليا تاع سوناتراك، في المركب تاع سكيكدا تاع لا ليكيفاكسيون تاع سكيكدا، تمييع الغاز تاع سكيكدا. والناس احتجت قال لك لازم يدمجونا
à 100% fait des salariés à part entière à son entraque. Donc, mon avis personnel, l'avis تاعي شخصيا انايا تديوه ولا الناس تقبلوا ولا ما تقبلوش انا هذا سي ان افي لوجيك. على بالكم الحاجه اللي كي بيس تري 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 لور في الشركات في لي سوسيتي اون جينيرال كاع لي سوسيتي سواء سون انتراك ولا شركه واحده اخرى وشنو هي الحاجه اللي elle est très difficile à gérer والحاجه اللي elle pèse très lourd très très lourd في لي شارج يعني لي شارج والتكلفات تاع التسيير تاع هذيك الشركه هي لا ماس سالاريال لو نومبر دونبلوي في الشركه هذيك سيتادير قد ما تقلص تصغر لا ماس سالاريال قد ما يكثروا عليك الدراهم بور لو ري انفستيسمون صافي الشركه هذيك تزيد تكبر. حنا هذا المشكل هذا نقدروا واش كاين واش صاري في سوناتراك نقدروا نطبقوه على شركه واحده اخرى استراتيجيك هي ايرالجيري مثلا ندير لكم ان اوت سوجي كارثه عظمى ايرالجيري كارثه عظمى سي بير باسكو سي دانتيري بوبليك بصح ما تدخلش دراهم نقولوا سوناتراك سي دانتيري بوبليك وتدخل دراهم صافي مستفادين منها. Algérie, elle est d'intérêt public, c'est-à-dire que tu es obligé d'avoir une société nationale ou une société majeure qui تنقل الناس بصح ما يدخل دراهم اللي déficitaire depuis des décennies. حنا نقولوا دوك هذيك السوجي تاعنا تاع سوناتراك انايا كي شفت لو روبورتاج هذا اللي داروه على العمال هذوما جو كومبرون لور سيتوياسيون يعني سوسيالمون الوضعيه تاعهم هما على حساب يعني ما ديكلاراو قال لك اون اون فيليال دو سوناتراك وداروا لنا دي بروميس وعقود ودي فاكس اللي جات من لا ديريكسيون جينيرال اللي ادماجهم à part entière باش يولوا دي سالاريي و دي سالاريي و du personnel à part entière تاع سوناتراك وبروماو لنا دي بريم وقالوا حوايج من هذا القبيل وقال لك يعني غيان ما ايتي تحقق. اذا هادو دي بروميس سيكريت اللي دارتهم لا ديريكسيون تاع سوناتراك وما حققتهاش هاد الناس هادو ما نقدروا كو كيما يقول لكم اون بو كو اتر سوليدير معاهم ونقدروا نعطيوهم الحق 100%. وعلاه باسكو تو سامبلومون يعني لو دي جي و لو بي دي جي à l'époque prometهم يدمجهم وعلاه tu formules ces promesses en plus d'autant plus des promesses écrites c'est-à-dire il y a de l'écrit ومن بعد تقول لهم نو ما ندمجكمش باسكو الشركه على دي ديفيكولتي ولا حوايج واحد اخرين ولا درت عليهم هذه ما كاش منها c'est-à-dire dans des négociations les deux parties تفاهموا السانديكا والشركه على لا سوسيتي مير ادمجهم دراع عليك بصح انا نعطي لكم ان كونساي نعطي ان كونساي ونقصر هذا السوجي هذا avec mes abonnés c'est-à-dire dans les contrats futurs les contrats futurs شركه كيما سوناتراك اللي الخدمه تاعها في النفط واديتيا يعني نقدروا نقولوا كاع لي كيما يقول لكم لي زيتاب من لا بروسبكسيون اكستراكسيون ترونسبور ليكيفاكسيون ولا رافيناج يعني حتى لا ليفريزون عند الكليون شركه من هذا القبيل واش تستحق شركه كوم سوناتراك تستحق دو بيرسونيل دي بترولي c'est-à-dire الناس تخدم في النفط تستحق التقنيين تستحق المهندسين تستحق مهندسين كادر وتستحق دي دي استراتيج يكونوا على تيت دي ديبارتمون وهاد دي ديبارتمون نورمالمون يفون دي ريونيون وياخذوا دي ديسيزيون كوليجيال باسكو لو كان توشي اون برانش ولا اون فيليال من سوناتراك تقيس كاع الاخرين دونك نحكي انايا في اطار النفط مانيش نحكي لي سيرفيس سوبور c'est-à-dire كي تدخل لا مانتونونس كي تدخل لا كونستركسيون c'est-à-dire la réalisation de projet كي تدخل لا سيكوريتي كي تدخل الكاترين c'est-à-dire لي سيرفيس تاع الماكله سيرفيس نيتواياج ومنا شركه كيما سوناتراك نورمالمون نحكيو لا نورماليزاسيون يعني في الموند اترافير لو موند elle n'a pas à détenir des filiales تاع هاد المصالح انكس لي سيرفيس سوبور المصالح اللي تخدم pour les fabricants c'est ce qu'on appelle يعني les fabricants les services اللي ينتج يسحب دي سيرفيس سوبور ما يقدرش نتايا دوك تطلب من مصلحه تنتج والناس هذوك تقول لهم يعني الماكله تاعكم ما توصلش الامن تاعكم ما يتوفرش النيتواياج تاع لي زوندروا اللي تخدموا فيهم ما يتوفروش كيفاش يقولوا لكم لي سيرفيس دانترفونسيون تكنيك ما يتوفروش سيرفيس انفورماتيك ما يتوفرش لازم لهم هاد الناس هذوما يقعد كي يقعد في لاشاس تاعو ويبروسيد c'est-à-dire يبدا ينتج ما يخممش على حوايج واحد اخرين ماشي يقول لك حتى راني ننتج والمرميطه راه يدور من الاول لازم نفطروا جماعه راكم فهمتوني c'est-à-dire لازم il se consacre à 100% لهذيك لا طاش تاعو دو فابريكاسيون
Donc, je pense jusqu'à là, vous êtes d'accord avec moi. On va les services support, la sécurité, le catering, le nettoyage, la maintenance, la construction, la réalisation de projets. C'est-à-dire, normalement, on a tapé des cahiers des charges des sociétés sous-traitantes. Donc, répondez à Naya. Mais je ne répondez, c'est-à-dire, on appelle comme les choses à venir. C'est-à-dire, normalement, plus tard, Sonatrach, Medzich, créer des filiales annexes. هذه نقولها لكم directement. C'est-à-dire, Sonatrach تحتاج كاع الامكانيات تاعها والطاقات والموارد البشريه تاعها c'est-à-dire les ressources humaines تاعها soient consacrées à la production. ما عندهاش Sonatrach, elle n'a pas logiquement à avoir des agents de sécurité Sonatrach. سمحوا لي هذه ما تكزيستيش في اي شركه في العالم. Normalement, les services de sécurité, les rangs de sécurité, les qui s'occupent des accès, contrôle des badges, c'est des sociétés sous-traitantes. Ils n'ont aucun contrat avec le pétrole ou aucun contrat avec Sonatrach. C'est-à-dire, Sharika, elle propose des services. Tu te fais avec Sonatrach à la Souma. Cette Souma, normalement, tu te très correctement le travail. Mais يركبهم الوسواس ولا يقول لك وعلاه الخدامين تاع صندوق اللي انا نعسوا عليهم ils font tant de salaire double le triple تاعنا. Ce n'est pas normal aussi, c'est-à-dire لازم faut les mettre الناس هذوما يعني نعاودوا نطلعوا لهم في الاجور بصح faut pas نطلعوا لهم الاجور de telle sorte يولي يخلص كيما لو بيرسونيل برودكتيف تاع صندوق. Ce n'est pas possible, هذه مستحيل، هذه ما تصراش في العالم. agent de sécurité والمنتج اللي يخدم داخل المصنع هذاك ما عندهمش les mêmes salaires. راكم فاهميني؟ c'est-à-dire un service support non productif qui est là pour offrir des services والاخر ينتج الاخر c'est-à-dire l'heure de travail تاعو elle produit des milliers de dollars ou des millions de dollars ماشي كيف خاطي ماشي كيف c'est-à-dire Sonatrach j'espère inchallah dans le futur elle évacue ou elle كيفاش يقولوا ماشي elle délaisse لازم نلقى le mot كيفاش يقولوا elle délègue si on peut dire elle délègue هاد les services كاع لشركات واحد اخرين. العمال هذوما تاع سكيك دار اللي قال لك لازم تدمجونا في Sonatrach باسكو سيتي écrit لازم يدمجوهم مي ولكن اللي يجوا بعدهم سي فيني. c'est-à-dire le seul alignement اللي يكون مع les anciens qui sont concernés, c'est le salaire. Ils ont les mêmes traitements et salaires. Mais je ne sais pas plus que l'autre parce qu'il est Sonatrach ou il est Sonatrach. Mais voilà que les contrats, c'est fini. Sonatrach a les filiales, il faut ça, تبيعهم نعاودوا نولوا للسوجي تاعنا تبيعهم جيسبر الناس النزهاء وشركات سيريوز اللي يكونوا هاد الشركات نورمالمون يعني مراقبين très surveillés. D'accord, ça veut même Sonatrach تكون عندها une vue dessus بصح ماشي خدامين تاعها. D'accord. Les salariés تاع les cantines اللي يخدموا في السود الجيريان les cuisiniers وكاع نورمالمون ماشي salariés Sonatrach. سي فيني هذه النقطة هذه في العالم بأسره في العالم ماشي غير نحكي لكم يعني لو كان الجيريان في العالم بأسره لا كونتين ولا كيما يقول لك لو سيرفيس دو ريستوراسيون اي اكسترن à la fabrication. ما عنده حتى علاقة مع هذيك الشركة. ومصالح il y a beaucoup d'autres services اللي يخصها Sonatrach à terme elle les déleste. Comme les Air Algérie, elle déleste les agences en dehors du territoire national. Parce que dès لكم un sujet عليها, vous allez voir que c'est la niche تاع ولاد الحكام تاعنا والقيادة تاعنا اللي ما قراوش ولا اللي voilà il n'est pas très ambitieux ولا يتحقق له poste في l'agence تاع Genève ولا l'agence de New York. D'accord. Donc غادي ندير لكم ان شاء الله فيديو عليها. مشكل واحد اخر هذا c'est-à-dire normalement لحقنا لواحد الوقت لازم لي سوسيتي لازم يكونوا كيما يقول لكم très compétitifs وباش تكون كومبيتيتيف لازمك تنقص من الماس سالاريال واش تغاردي ليسونسيال تغاردي بيرسونيل برودكتيف لا تكنيسيتي واش من هذا القبيل باش تنتج باش تكونساكر للانتاج. دوك البي دي جي تاع Sonatrach ولا الدي جي ولا ديريكتور ريجيونال ولا شيف ديبارتمون وقاعد في البيرو يجيبوا له المشاكل اللي صارين في الريستورون يجيبوا له المشاكل اللي صارين في لي زاكسي لا سيكوريتي يجيبوا له المشاكل
اللي صار ماشي في السيرفيس انفورماتيك ما عندهم نورمالمون هذا الشخص هذا يكون يعني لاهي بالانتاج انتج نتايا انتج هذا ما كان عندك ان شيف دو بيرسونيل يجيري هذوك الخدامين اللي يحلوا الفانات يغلقوا الفانات ويديمار لي انستالاسيون ويحبسوا لي انستالاسيون ويزوبتيميز وهذوك المصالح الاخرين سي دي سو تريتون ناس واحد اخرين شركات واحد اخرين دي بوتيت سوسيتي اللي يديروا لك هذاك السيرفيس c'est-à-dire انت اون فوا بار اون ولا tous les 2 ans tu refais un appel d'offre اذا l'offre تاعهم مليحه تعاود ترونوفلي ماشي مليحه ديكاج تجيب شركه واحده اخرى اون غاردون لي ميم سالاريي بيان سور c'est-à-dire لازم القانون الجزائري يتماشى ماشي ديكاجي الشركات ديكاج الخدامين مساكن يولوا شوماج ونعاودوا نجيبوا شركه واحده اخرى بناس واحد اخرين نو c'est-à-dire اللي راهم تما يقعدوا بصح لا سوسيتي كي ديريج هذيك لي سو تريتون يقدروا يتبدلوا c'est-à-dire لو ديريجون ولا لونتيتي تتبدل بصح لي سالاري يقعدوا لي ميم وعلاه باسكو يعرفوا السيت يكونيس لي تيت تاع الناس يعرفوا لي بوزوان لي كونترانت باش ما نديروش دائما نضيعوا وقت لازم الانسان يربح وقت وصون داك قلت لكم سي لو بومون نيفرالجيك و لو كور نيفرالجيك تاع الجزائر باكملها داكور تهمنا هذا لو سوسي هذا يهمنا كاع كجزائريين ودونك هذه النقطه هذه اللي حبيت نقصر عليها وكاين نقطه تاع لي كونكور كاين اون اوتر انومالي كو جي رولفي على بالكم سورتو في لي سيت ديكستراكسيون في السود في اضرار في اليزي في طنجراس في حسين سعود بارتو كاين مشكل واحد الظاهره بانت لي انا شغل اون انومالي بالك جو بونس كو لا ماجوريتي تاع لي زابوني فون اتر داكور avec moi surtout يعني جو مادريس aux abonnés اكسبليكو لي كيفاش انايا انسان جاي من النور يعني من لاكوت الجيريان على بالكم الجزائر كبيره بزاف دي فوا يا 1 heure et demie 2 heures de vol باش يلحقوا لي سيت ان كيسيون ولا لي ريجيون ان كيسيون هذوك كيفاش يخدم شهر ويريح شهر يخدم شهر ويريح شهر هذه ما سي كيفاش توي اكسباتريي في بلادك سي با بوسيبل هذه ما صارياش ميم في الولايات المتحده ولا في امريكا ولا في استراليا ما صارياش سوف ان كا بارتيكولير البترول تاع الاسكا ولا البترول في لي ريجيون يعني اللي متقربين من الساحل البولير وعلاه pour la simple et unique raison parce que الناس هادو ما يقدروش il y a pas beaucoup d'habitants c'est des tout petits villages t'as des autochtones في المنطقه هذيك ولا الناس انت ما تقدرش تقول لمرتك ولادك رواحوا او عطاو لي لوجمون dans une région pendant 8 mois il fait -30 -40 يعني المعيشه elle est extrêmement difficile هذيك ليكسيبسيون نقدروا نقولوا ليكسيبسيون الناس اللي تخدم في الاوفشور اللي يخدموا في لي بلاتفورم ما تقدرش تديبلاسي مع فاميلتك tu es obligé de dire له هاد لا كادونس هذه بصح انت جزائري في الجزائر في بلادك tu es sur le sol national راك tu es sur le كيما يقولوا لو بلونشي دي فاش ما راكش في البحر ولا في منطقه جليديه ولا في يعني dans des conditions ولا des endroits exceptionnels وين ما كان والو وعلاه je me demande انا لا سوناتراك وعلاه ان ne privilégie pas l'embauche تاع لي لوكو سورتو من لي بوست تاع تكنيسيان وهبط هذه النقطه هذه لازم تفهموني نورمالمون سمحوا لي خاوتي يعني جو نهضر معكم بكل صراحه والحاجه اللي كاينه في القلب نورمالمون لومبوش في السود الجيريان في السود الجيريان يجوزوا لي بروميير بريفيليجي سي لي الجيريان تاع السود ستادير الولايات الجنوبيه سمحوا تبعوا بيان واش راني نقول لكم ومن بعداتيك حنايا قلت لكم لا ديرنيير فوا في الفيديو اللي جازت كنت نهضر على سوناتراك قلت لكم على بالكم التكرير لا ليفيكيفاكسيون ولا التكرير يعني كاع لي زوزين افال لي زوزين افال هذوك لا لوجيك في الجو حنا دابخي لو تيريتوار ناسيونال تاعنا يعني دابخي الخريطه تاع الجزائر اوبليغاتوارمون ديرهم في لاكوت في النور في لي سيكتور افال التما تو امبوش لي جون تاع النور الشمال يعني الولايات المقربه وبين المستحب لا ميم ولايه باش ما يوليش تقول لي زاد هاكي يخدم شهر ويقعد شهر تبعوا لا لوجيك داكور ça marche après rien n'empêche que des passerelles existent بين النور والسود c'est-à-dire نعطيكم exemple جا في السود tu as privilégié l'embauche تاع لي جون تاع لو سود جاك ان ingénieur ولا ان تكنيسيان exceptionnel c'est-à-dire جاك كيما يقولوا لي chasseurs de tête la perle rare جاك واحد ما عطيت له سي ان بترولي دون سون
il a un rendement ou des idées exceptionnelles. هذاك الإنسان إذا في هذاك l'endroit tu estimes باللي il a tout fait, il a fait le tour, mais عندوش de valeur ajoutée جديدة. تقدر تبروبوزي له تقول له حبيبنا انت vu tes capacités راني نبروبوزي لك بوست في ار جي ولا بوست في سكيكدا ولا تما يعني tu lui fais un déplacement professionnel. تما بالك هذا النوع من الاشخاص اكسبسيونيل تقدر تقول ليه يخدم شهر ويريح شهر داكور ولا توفر له لوجمون قال لي يا حبيبنا بدي فاميلتك ما تروحش على هوريزونتال ton salaire ne sera pas horizontal تزيد تربح un petit peu plus parce que tu es exceptionnel انت الدماغ اللي رانا نحوسوا عليك تلقى انسان من هذا القبيل في 1000 ما يجوش كيما نقول لك لي سيرفو اكسبسيونيل ماشي منتشرين malheureusement ou heureusement وعلاه on est tous différents كل واحد كيفاش ربي خلقه ou vice versa c'est-à-dire اللي من النور تلقاه exceptionnel capable يروح يصوتي من l'activité aval يروح لامون l'extraction دير له دي فورماسيون تلقى عنده القابليه مانيش عارف انا اللي سي ان اونور دوم عنده واحد القابليات هكذا قال حبيبنا عندك بوست في الحاسم سعود اون ا بلو بوزوان دو توا ايسي لازمك تروح انت الحاسم سعود باسكو عندنا مشكل اللي تقدر بالك انت تلقى لنا حلول هذاك الانسان بدل له بوست بصح نورمالمون لا لوجيك فو كو الناس السود هما لي بريفيليجي ستادير سور 8000 بوست في السود ادميتون تدي نورمالمون 6000 7000 من ولاد السود لي ديبلومي وهما يقراو في اليابي وهاد حوايج من هذا النوع هذا من هذا القبيل ابخي مالوروزمون حكيتها لكم في دوت فيديو قلت لكم ما تقدرش tu peux pas dans une région donnée ولا بلاد دوني englober كاع لي كومبيتونس ا مومون دوني تصرى لك اون كارونس ستادير تجبد لي ميور tu تري في لي 8000 بوست هذوك ما تقدرش انت الا تقول لي في ولايه السود كاع لقيت 8000 انجينيور اكسبسيونيل اللي عندهم القابليه يقراو في اليابي وعندهم القابليه للغه الانجليزيه وعندهم القابليه لاستيعاب au-delà de leurs études d'ingénieur les 2 années تاع l'IAP هذه ولا سي سني بلوس بالك à ce moment là كيبقاو لك هذوك الميل قال جيبوا لنا جماعه من النور باسكو ما لقيناش في السود سيرفيس ريسورس هيومان ما يقدرش يدي نيمبورت كي اوسي ماشي باسكو تكون في السود كون ديوك اوبليغاتوارمون فهمتوني c'est-à-dire vous avez compris le pragmatisme تاع ما بروبوزيسيون الحوايج هذوما يعني دي فوا الانسان يخمم واحد لي زانومالي كي كوت اكستريمومون شير c'est-à-dire الروندمون تاع خدام جاي من الجي ولا جاي من عنابه ولا جاي من وهران يهبط يخدم في حسيم سعود ولا في حسرمل ولا جو سي با يخدم لك 6 شهور في العام و6 شهور قاعد سو ني با نورمال هذا الشيء هذا يتطبق في الخارج على بالكم بوكي يتطبق لي بروفيل اكسبسيونيل c'est-à-dire عندهم ان كونترا باغ اكزومبل في بلاد وهذيك البلاد عندها دي جيزمون بتروليي ومالوروزمون ما عندهاش لي زيكول سبيسياليزي وما عندهاش الكفاءات دونك باش comment vous dire pour réactiver ou la donner un coup de boost à un certain service يحوسوا على un profil particulier يجيبوه من l'Europe ولا من الامريكان يولي expatrié parce qu'il est exceptionnel ولا des fois يكسباتريوه pendant 5 ans ولا 3 ans ولا le temps le besoin ولا le temps les former انسان واحد اخر لوكال في بلاصتو باسكو غير تفورمي اللوكال تم تربح دراهم في لا ماس سالاريال تاعك يولي الروندمون تاع الخدام اولي يخدم 6 شهور ويريح 6 شهور ولا يخدم 12 شهر على 12 شهر داكور والناس اللي ديبلاسيون ولاد النور اللي هبطوا يخدموا في السود وعلاه حسيم سعود ما ديرش اون فيل نوفيل ديديي بكاع المرافق الضروريه سيتادير دي سونت كوميرسيو ماشي يعني تو اوفر دي زابيل دوفر دي بريفي تاع الجماعه راح نبنوا اون نوفيل فيل فيها دي لوجمون دو فونكسيون يخلصوا une petite contribution parce qu'ils ont les moyens le tout gratuit ce n'est pas bon non plus c'est-à-dire قال انت تخلص ما شاء 12 مليون ولا 7 ملايين ولا 10 ملايين ولا 20 قال حبيبنا تخلص 1 مليون 5 ولا 2 مليون pour l'entretien تاع لي زيموبل هذوك باش ماشي سون نطرا كيف تعاود تجبد من جيبها au moins pour le jardinage ou la consommation d'eau ou يعني la copropriété هذيك في دي نوفيل فيل هذيك لا نوفيل فيل يديروا دي زيكول شابين ملاح لولادهم يوفروا لهم طرقات يوفروا الماء يوفروا لهم دي انفستيسمون يعني ميم للترفيه وعلاه بوكوا با دوموندي ان انفستيسور particulier يدير ان بتي بارك داتراكسيون يدير لهم دي سينما حوايج من هذا القبيل باسكو لو سود عنده اون كارونس وناس السود صار فيهم واحد الحقره فو بوفي ميم با فوز ايماجيني حنا في النور اون سو بلان بصح ما كاش اللي مهمش ومحقور كيما ناس السود في الجزائر لازم نعرفوها من زمان من الاستقلال مساكن
باش ولاو يشوفوا الكودرون ولا الطريق حتى ça a pris des proportions يعني énormes. تهميش باش نحلوا ونعطوا لهم pour le rayonnement de l'économie locale par exemple des villes qui Hassim Saoud et les Zioula créer des villes nouvelles. كاين الناس يقولوا لي oui mais c'est pas difficile, c'est aussi simple que ça. صوناطراك قال فوالا تسحق جابت 1000 من النار، هذوك ال1000 لازم يسكنوا. قول له حبيبنا تقعد 6 شهور تخدم شهر تقعد شهر تخدم نورمال. Tu fais tes 12 mois وعندك tes congés ou tes congés payés وحوايجك نورمال و tes week-ends en fonction des roulements تاع لي كارت تاعك. عندك tes week-ends tes repos. بصح الانسان هذاك يكمل الويكاند جاب مرته جاب ولادو ومن بعد يخرجوا برا ما كان والو، كان غير الرمل. نو سو ني با بون اوسي. لازم توفر له واحد كيما يقول لكم لي توفر له كيما يقول لكم واحد المرافق، كيما يقول لكم دي كومبلكس ولا دي انفراستركتور هكذايا اللي يقدر يرفه على روحه. وكي يجيك الكونجي حبيبي نرفد الطياره ونروح نروح البحر الله يسهل عليك. بصح هذا نورمالي تاع 6 mois ليكسباترياسيون في بلاد وحده انا سو مو باري illogique. faut y remédier وتسمح لنا هذه النقطه هذه لي دو بوين اللي هضرت عليهم à terme de réduire la masse salariale تاع صوناطراك و augmenter le rendement تاع الخدامين حبابنا بواحد النقطه ما تقدروش تيماجينيو. وعلاه باسكو بسيكولوجيكمون اوسي انسان. نعطيكم اكزومبل، تاخذ باغ اكزومبل ورقله واحد يخدم نعطيكم même s'il rentre pas tous les soirs on peut lui essayer يخدم à 100 km de son habitation في ورقله وليد ورقله أو خدام تما. il sait que la famille تاعو elle est à proximité. il sait que par exemple نعطيكم اكزومبل لازم يشوف خوه اورجونس ولا باباه admettons عيطوا له في التليفون يقول له بون جو في فينير مثلا 16 اروح. يقدروا يديروا 100 كيلومتر يجوا يشوفوا يقصروا معاه يريقلوا هذاك البروبليم يعاود يروح. راكم فهمتوا واش حبيت نقول لكم؟ سادير ليلوانيومون هذاك جو بسيكولوجيكمون سور لا بيرسون. وعلاه ليكسباترياسيون كوت تري تري شير باسكو l'éloignement صعيب بزاف للانسان. سي rassurant de travailler dans un endroit où تعرف بلي العائله تاعك ولا les proches تاعك ne sont pas très loin, ils sont à 50 100 km عليك. هذه النقطه elle est très très importante. Donc j'espère que هاد لا فيديو عجبتكم. وكاين un dernier point les écoles ما فهمتش انا les écoles l'IAP مثلا l'IAP كاينه غير في بومرداس. سو ني با نورمال. نورمالمون لامون السيكتور تاع لا بروسبكسيون والفوراج سمحوا لي ليكول هذيك يعني تندار في السود او بلو بري دي جيزمون للتطبيق وعلاه بور لابليكاسيون. سيتادير يقراو الصباح لا يديماريو ان بوس يدو هذيك لو جروب ديتوديون يروحوا ديريكتومون لصلب الموضوع. ماشي يقرا على لا فوروز هو يسكن في سكي كذا ولا يسكن في الجي ومن بعد يهبط يشوفها غير في ترافو براتيك. نو سو ني با نورمال. لازم لي زيكول او بلو بري دي انستالاسيون. داكور. ولي كول تاع بومرداس تولي سبيسياليزي غير في التمياه والتكرير. وعلاه باسكو كاينه رافيني تاع سي بي ار 5 كي با تري لوان. سادير تقرا كي يكون ان ترافو براتيك ولا ان ايكيبمون سبيسيفيك افوار تاخذ نص ساعه تاع طوموبيل ولا تاع بوس ils sont dans l'installation روحوا شوفوا يفيزيتيو l'installation هذه. جيسبر لا فيديو هذه عجبتكم خاوتي. جو vous dis à très bientôt والله يحفظ بلادنا ويجيب الخير لنا ان شاء الله. السلام عليكم.